الذي وضعتنا قرعته في المجموعة السابعة رفقة منتخبات لها باع كبير بخصوص بلجيكا المتمركزة في المرتبة الثانية عالميا، وكذلك كرواتيا في المرتبة الثانية والعشرين، دون أن نتجاهل قيمة كندا التي خلقت المفاجأة وفرضت طلائع المنتخب بالخصوص اللاعبين البدلاء في مقدمتهم سفيان مرابط يدخلون في هذه الأثناء، وحتى المخرج يركز بأن فعلا الصور الأسر المغربية لها دلالة. المنتخب المغربي وحد الجميع. ننتظر دخول الكالسيو الإيطالي. تسريبات لأن هناك مفاوضات، محاولة المرور مع أشرف حكيمي. زياش تمريرة، هدف فعلا أنصيري. أكيد هذا الهدف غيعطي ثقة أكبر للمنتخب المغربي، وكذلك اللاعب النصيري الذي مر بفترة فراغ جعلته يشك في إمكانياته، وكان حتى المدرب وليد قال هذا ولدنا يجب أن نعطيه الدعم النفسي من أجل استرجاع الإمكانيات ديالو. نتذكر الهدف، شوف التمريرة كي كانت مع عند زياش مع اللاعب بوفال، لكن الحارس كانت عنده ردة فعل جيدة كيرد الكرة ويقتنصها. نخلة الجنوب النصيري معلنا عن الهدف الأول كيجي مبكرا في الدقيقة السادسة. هدف غيخلي طريقة جميلة، لأن هناك البريسينغ، الضغط على حامل الكرة من طرف جوج ديال العناصر. حذاري من المرتدات الخاطفة، حذاري من هذا حذاري تمويه جسدي جميل. المبادرة كانت عند دافيد فولكوف، هذا اللاعب بالدوري، بهدف المبكر ديال النصيري اللي جاء في الدقيقة. تكسر، تسلل، محاولة المرور مرة أخرى، ولكن يعني بحال هذا الضغط فينا بكل صراحة. حكيم ضرورة خلق مساحات فارغة، هذه هي الكرة اللي كيبغي يعني أشرف حكيمي. نفذات لكن مشات قريبة لتجاوز جوج ديال الأمتار قبل 4 سنوات ديال النصيري. يجب أن نؤمن بإمكانيات اللاعبين وحتى الحالة النفسية ديالهم، يعني بحال المد والجزر، وبالتالي النصيري واحد من المغاربة، وهذا الهدف أكيد إذا تزاد أهداف أخرى غيعطي ثقة في النفس. كتشوف في الإعادة ديال اللقطة حصرها بالصدر، ضارب مع الكرة، ولكن الحارس في الأوسط اللاعب غوران كاتشيا خطأ لا، في انتظار ذلك حذاري من المرتد. محاولة تسديد بونو، السد العالي المغربي، تمويه جميل. يعني عندهم هذه جوج مرات كيموهوا بالجسد كيخلي الكرة تمر، وهي مناسبة نذكروا بمسارنا في المونديال. الانطلاقة كانت في سنة 1970 بمكسيكو تحت قيادة المدرب اليوغوسلافي فيدينيك. الجورجيين حكيم زياش بالقدم في اتجاه فرصة عند اللاعب بوفال. المتابعة رقم 6، ولكن احنا سلاحنا في المرتدات الخاطفة. يتفاعل الجمهور مباراة عند فرصة دخل منطقة الجزاء. أشرف حكيمي تسديدة، والحارس وكأنه تحول إلى حارس كرة اليد، ساقط إلى منطقة الجزاء. لو كانت قوية بعد أشرف حكيمي ما كانش غيشدها نهائيا، لكن فقد التوازن. كوتشفيلي، غرام العميد، تمريرة خاطئة جميلة جدا، لأن الوقت اللي هز عينيه شاف الحارس مغادر المرمى ديالو. إن صحت التسريبة، شوف معايا اللقطة، تمريرة خاطئة من 55 متر. الهدية لا ترد، وإن كانت عند حكيمي بعيني مغمضين كيف كنقولوا، فقط تبعها الحارس جورجي مامارتشفيلي وهي تستقر في المرمى. الهدف كيجي في الدقيقة 29، ثنائية لفائدة الأسود، أسود الأطلس دفاعية.
وناحي حكيم زياش، تمريره جميله في الخلف في اتجاه حكيم النصيري غيدور مع كره. يا سلام، كنت زيد شويه تعطيها بتسديده اقوى ترتقي الدرجات. شوف اللقطه اعاده، يعني حكيمي وكذلك زياش لاعبين اليوم بسخاء، يعني يسخرون امكانياتهم من اجل الاخرين، بالخصوص اذا كان عمل ضرب الكره ديالو في اتجاه من اللاعب رقم 7 تشينغري اللي دخل قبل لحظات. ضاعت ليه الكره عند اللاعب أوناحي محاوله المرور داخل منطقه الجزاء، باقي الخطر محدق الحارس. لو نعم النباهه ديال الحارس في 3 المناسبات ربما كانت الحصه تكون ثقيله بكل صراحه، لان 4 ديال التدخلات كانت موفقه. شوف يعني من زاويه صعبه مغادر المرمى ديالو تشفليلي. عبد الرزاق حمد الله 3 مقابل 3. شنو غيدير به عبد الرزاق؟ مشات عند اللاعب سفيان بوفال امامه الشاعر عند عبد الرزاق حمد الله، وضربة جزاء لأن كانت لمسة يد. حصل الكرة ديالو وحاول يرفعها. كنشوف العميد كيقول بأن اليد كانت مجموعة مع يعني الجسد، ولكن راه تغير الاتجاه ديال الكرة. الحكم كان قريب من على بامارشفيلي، عطات الاشاره ديال تنفيذ ضربه الجزاء. ممنوع يدخل اي لاعب من اللاعبين داخل منطقه الجزاء. صعيب يقبطها رغم انه مشى في الاتجاه ديالها، ولكن السرعه باش كانت غاديه الكره قليل جدا ان اللاعب يغامر. هناك انشراح داخل المدرجات. 3-0 نتيجه من الناحيه المعنويه، تحفيز جيد للمنتخب المغربي. شوف اللقطه بكل هدوء، صعيب بكل صراحه رغم المتابعه ما يمكنش احصر مثل هذه الكرات. مشات ملولبه دائريه وبقوه كبيره، ما يمكنش شيء. وبالتالي الان ترتفع الحاصله الى 3-0. اللاعب رقم 12 فرصه مرتد خاطب لفائده المنتخب المغربي مره اخرى عند اللاعب الياس الشاعر. تمريره جميله، تسديده والتماس. تسديده من عند عطية الله الظهير المكوكي اللي حتى الان نجح في الدوره ديالو عبر المزاوجه ما بين الدفاع والهجوم. الحارس مره اخرى تدخل ويبعد الكره للتماس. شوف اللقطه، شوف التمريره كي كانت رائعه فعلا.